هاي السلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير واموركم 5 وكلشي هو هذاك. وكنتمنى انكم تكونوا كدوزو رمضان مزيان، والصيام كيدوز لكم مزيان، والنهار كيدوز لكم مزيان ديال رمضان. المهم جيت لكم فيديو جديد، فلوق جديد، روتين جديد عاوتاني ديال. المهم انا راني دايره الزيف ولابسه عليا. المهم لكم غادي ندخلكم معايا عاوتاني اليوم للكوزينه. غادي نوجد بيتزا وشويه ديال المسمن، بحكم ان خويا الصغير كيعجبو المسمن وكيحماق على المسمن. الا درتي له مسمن في الطبله بحال تهليتي فيه. المهم داكشي علاش غادي ندير انا واحد شويه المسمن والبيتزا. انا البيتزا اليوم كنت باغا نديرها بالصوصيص، مي ملي هبطت نتسخن عند الكزار اللي حدانا هنايا. كيف ما كتعرفوا انا ما كنجيبش اللحم وكنديرو في الفريكو، ولا الدجاج ولا الداند ولا بحال هكا الكفته ولا هذا كنجيب، ما كنستعمل هذاك النهار. مازال الدجاج كنشري بحال هكا 2 فراغ ولا 3 وكنقسموهم ونخشيوهم في الفريكو وصافي. تيكين ملي هبطت نتسخر ما لقيتش، اضطريت انني نجيب غير الكفته. غادي نديرو بيتزا بالكفته المهم بالبصله وداكشي وصافي. غادي ندير واحد شويه ديال المسمن. عرفتي المسمن كيجي زوين وما تشبعوش منه. انا كنصاوبو الصراحه بالزبده البلديه، كيجي زوين بالزبده البلديه، وكندير فيه النشا وداكشي كيجي مورق وكيجي غزال ما تتشبعوش منه. وصافي هنا كتشوفوني دابا راني لابسه عليا، كنتسنى يدير العصر ونصليو الله يقبل. هاد ديك الساعه غادي ندخلو للكوزينه. دابا يمكن شي نشوف دابا 4 ولا ربع، دابا 4 ولا ربع القوالي نقدم غنصلي العصر عاد غادي ندخل الكوزينه، حيت ما عنديش شي حاجه اللي كثيره بزاف. المسمن دغيا كيوجد والبيتزا حتى هي دغيا كتوجد وصافي. هادشي اللي كاين. المهم غادي نمشي انا نتسنى العصر تيدن ونرجع ندخلكم معايا الكوزينه. المهم البنات، قبل ما يدن العصريت قلت لكم اليوم غادي نشارك معكم الفطور والعشاء اولا السحور. دونك انا غنشاركهم معكم بجوج. نتوما عارفين البنات مع هذا الحجر الصحي ولينا كنفضلوا اننا زعما ننزل بهم في العشاء والسحور كنديروهم في دقه واحده. يعني كنفطروا بحال هكا الفطور ديالنا العادي، كنفطروا مزيان، كنوضوا كنصليو التراويح الله يقبل. ملي كنساليو هادشي كامل 12 لو ماكسيموم 12 كنحطو داكشي اللي وجدنا للعشاء وكنتعشاو. في السحور اولا في مع الجوج ونص كان بابا كيوجد غير واحد شويه ديال العشوب وكيشربهم. انا ما كنشربهمش، ما عندي ما نهضم بصراحه، ما كنشربش العشوب. البارح اختي وجدت واحد المسبوسه هما عجبتهم، انا ما عجبتنيش بحكم انني انا ما كنشربش الحليب بالمره. دونك جاني فيها مذاق الحليب ما عجبتنيش. ولكن اللي كيعجبو الحليب مع دانون بيرلي وكيري غادي تعجبو هاد البسبوسه ان شاء الله. ملي نبغيو نعاودو نصاوبوها نشاركها معكم. هي كتجي زوينه، غير هي ثقيله يعني. هي بصراحه ما تصلحش في رمضان، كتجي ثقيله خصوصا مع الحاجه الصحيه. كوني كان زعما الايامات العاديه في رمضان يعني كتخرجي وهذا سامارش تقدري تاكليها مع الفطور. ولكن دابا حيت ما كتخرجيش تاكلي منها غير واحد شويه كتقهمك. ولكن غادي نشاركها معكم حيت كتجي زوينه. مادام عجبت اخواتاتي اذا انا متاكده غادي تعجبكم. انا غير حيت كيف قلت لكم ما كنشربش الحليب وما عنديش مع الحليب بالمره ما كنشربش الحليب لا هكاك، لا مع الشكلاط، لا مع القهوه، لا مع العصير. يعني يكون هكا في عصير ديال التفاح ولا شي حاجه بحال هكا، ولا عصير الفريز لا هذا مع الحليب ما كنشربوش. حدي كنشرب الحليب في حاجه وحده اللي كنستعمل فيها الحليب كناكلها زعما الحسوه او البلبوله انا كندير فيها الحليب وكناكلها. يعني ما كيجينيش فيها مذاق الحليب، يعني مذاق البلبوله كيكون غالب. عاوتاني في المقارونيه او المعكرونه لي
باط بلاصوص بيشاميل. لاصوص بيشاميل ما كيجيش فيها هكاك مذاق الحليب، كنقدر ناكلها ابار هادشي. وحاجه وحده اخرى كنقدر ناكلها هي دوك لي طوست، حتى هما كنديرو فيهم الحليب ولكن كنقدر ناكلهم حيت ما كيكونش مذاق الحليب باين، كتكون غالبه عليه بزاف الحوايج. ابار هكا ابار هادشي اللي قلت لكم ما كنضرش بصحه الحليب ولكن عرفتي الغريب في الامر هو انني انا فاش كنت صغيره كتعاود لي ماما كنت كنموت على شي حاجه سميتها الحليب، كنتسطح على شي حاجه سميتها الحليب. كانت كتعاود لي ماما فاش كنت صغيره انه لدرجه انه ملي نفيق نحل عيني خاص ضروري رضع فمي، رضع الحليب فمي ضروري، الا ما كانش فمي نبقى نكسر. قالت لي كتكسري لي الدنيا بالبكا البكا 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 البكا. دابا والو، عرفتي كنشرب الحليب حيت ام خاطري كتروى عليه ما كنقدرش عليه. بزاف المرات بليزيوغ فوا ماما كتبزو عليا كتقول لي فاش قبل دابا شحال هادي كانت كتبزو عليا تقول لي شربي الحليب، كتبزو عليا وكتبقى تغوت عليا باش نشرب الحليب وداكشي. كنشربو ديك الساعه ما كنتعطلش، ديك الساعه حاشا كون لافافو ديك الساعه ما كنتعطلش. صافي ماما ملي شافت هكا مرارا تكرارا صافي ما بقاتش تقول لي شربي الحليب. بديت تنشرب، بغيت نشرب الحليب كنطيبو الحسوه بالموله وكندير فيها الحليب وكنشربو وكناكل. يعني حقيت كيف كنقول هذاك الشيء هذاك حقيت الحليب اللي خصني نشربو كنشربو مره في هذيك بالموله وصافي. هادشي كاين. وكناكل حتى الرز بالحليب، لكن ماشي دائما، على حساب كل مره وشنو. وصافي هادشي كاين. المهم البنات الا بغيتوني نشارك معكم هذيك البسبوسه بالكريمه كتجي واعره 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 واعره. كيف قلت لكم ملي نديرو مع مذاق الحليب مع اللي كيعجبو الحليب مع بيرلي مع كيري غتعجبو هاد الوصفه. اللي كيعجبو هاد ثلاثه المكونات الحليب بيرلي كيري غتعجبو هاد البسبوسه. انا كناكل كيري كناكل بيرلي ولكن الحليب ما كيحملوش، ما كيدوش ليا، كيوحل ليا ومذاق الحليب مجهد فيها. داكشي علاش ما عجبتنيش انا. وصافي الا بغيتوني نشاركها معكم خليوها لي في التعاليق باش نقولها لاختي توجدها ونصورها لكم. غادي نبقى هكا كنهضر بزاف. نمشي انا نتسنى العصر جدا باش ندخل الكوزينه من مورا العصر. السلام البنات، هو دابا عندنا العصر. دابا يمكن بلاش نشوف ما يبانش ليا من هنا نشوف. دابا 4:30. دابا 4:30 انا دخلت دابا الكوزينه. هادي ندير عجينات البيتزا، نصاوب لاباط ديال البيتزا وعاد غادي نمشي نسمن. المهم غادي نوريكم شنو غادي ندير فيها. ديجا شاركتها معكم ولكن باش نعاود نشاركها معكم صافي. ما عندي اصلا ما كما كتعرفوا فهاد رمضان فهاد الصحه ما كنديروش بزاف شي حاجه هكا صافي. خاص ضروري تكل الخضره، ضروري الخضره تكل. والفلفل ما كناكلهاش الا اذا كانت في بيتزا. الا كانت في بيتزا كناكلها، ما كانتش في بيتزا ما تناكلهاش. غادي نوريكم المقادير، نوريكم شنو كاع المقادير البيتزا ونصاوبوها ونخليوها ترتاح ونمشي نعجن انا مسمن. المهم هو هاد البانيو هذا غادي نحتاجو هذا بطبيعة الحال. نحتاجو معلقة اوكي. ودابا نديرو صراحة ما عرفتش شحال غادي ندير. نزيد شويه، نزيد غير شويه وصافي. نحيدو الطحين غادي نحتاج هذا راه نشاء البنات. نتوما
هانتوما البنات هذا النشا اولا دقيق الذره اولا المايزينا. غادي ندير منه 2 معالق كبار. المهم البنات غادي ندير غير شويه ديال خميره الخبز ماشي بزاف. هانتوما البنات شوف البنات هانتوما انا راه درت غير شي شويه ندير شويه البزار هو بلاتي غادي ندير خمارة البنات هادي المهم البنات انا كلشي كنحطهم في الصفاي ديالي. غادي نديرو نيدو عاد شحال درت هاهما درت 2 معالق كبار 2 معالق كبار ديال النيدو. هذا بالنسبه للبنات النيدو كيبقى اختياري، يا اما ديرو نيدو يا اما تخلطوها بالحليب دافي. لاباط ديال البيتزا تخلطوها بالحليب دافي، انا كنفضل ندير نيدو كيعجبني. صافي غادي نعملو هكا اوكي سامحش. ايوا دابا نديرو الملحه. البنات الملحه على حسب الذوق ديالكم، نديرو الملحه صافي. وغادي نديرو شنو اخر الزعتر. غادي نحتاج هنا الزعتر. المهم البنات انا كندير عليه معلقه كبيره، كندير عليه معلقه كبيره ديال الزعتر. المهم البنات كما قلت لكم كندير عليه معلقه كبيره من الزعتر وكنحطو بحال هكا في يدي وصافي. نزيد واحد شويه البنات صافي البنات بحال هكا. ودابا غادي نخلطها بالماء دافي. شوف القراج وصافي. غادي نبدا نجمع العجينه ديالي. المهم البنات انا راه العجينه ديالتي ما كندلكهاش، غير كنجمعها وصافي كنخليها.
بلاتي هكا. نزيد شويه د الماء. صافي غير شويه البنات صافي هكا. غادي ندلقها مزيان نجمعها مزيان هكا. المهم البنات نكمل العجينه ديالتي ونرجع لكم. المهم البنات ها هي العجينه ديالي من بعد ما جمعتها كتجي بحال هكا. ودابا غادي ندير ليها زيت الزيتون. نديرو زيت الزيتون. السر ديالها باش كتنجح وكتجي شيشه ورطبه هو زيت الزيتون. نديرو جوج معالق كبار. المهم البنات انا راه كندير غير المهم البنات راه كندير غير قياس يعني ميزان، يعني ماشي كنعبر بالمعلقه. لكن هي يستحسن انكم على الاقل ديروا جوج معالق كبار ديال زيت الزيتون. صافي غادي ندخلها بحال هكا وندخل فيه زيت الزيتون. المهم البنات غادي نبقى بحال هكا حتى ندخل فيها زيت الزيتون مزيان وغادي نخليها ترتاح. وغادي ما ارتاحت نمشي نصاوب انا المسمن. المهم غادي نكملها بحال هكا ونرجع لكم من بعد. المهم البنات هذه العجينه ديالي هي هذه. درت لها زيت ديال الزيتون ودخلتو مزيان. غادي نخليها ترتاح ونمشي انا نوجد المسمن. المهم البنات هي غطيتها بحال هكا وغادي نخليها ترتاح شويه. نجيب الكسريه ديالتي هكا. هادي بحال هكا نجيب الكسريه ديالتي بحال هكا وغادي ندير العجينه المسمن. المهم البنات نحتاج جوج لايف ديال الفورس. جوج لايف الفورس بحال هكا. باش نقسمها حيت عندي الصفايه صغيره. بحال هكا البنات. غادي نحتاج جوج زلايف غادي نحتاج البنات ونحتاج زلافه ديال دقيق الفينو اولا سبيسيال بحال هكا. نجبدو وغادي نحتاج
غنحتاج النشا البنات، حتى هو كندير فيه النشا البنات المسمن، حتى هو كندير فيه النشا كيجي زوين. ندير غير 2 معالق بركه. غادي ندير البنات شويه ديال السنيده باش يجي محمر. شويه ديال السنيده باش يجي هكا كيجي محمر. وخلاص مرة وحدة صافي البنات. وغادي نحتاج بطبيعة الحال الملحة. وغادي ندير شويه تخمير هاد الخبز غير هشا هكا. وصافي دابا غادي نخلط المكونات. المهم البنات اللي كنحتاجو في العجينات المسمن، جوج زلايف ديال الفورس ديال الرطب، و زلافه ديال الدقيق الفينو، يعني نص المقدار ديال الدقيق. يعني الا درتي 2 كيسان ديال الفورس غادي ديري كاس واحد ديال دقيق الفينو اولا سبيسيال. نص المقادير ديال الدقيق، المقادير ديال الدقيق ديري نصهم سبيسيال. وصافي غادي نجمع الماء البنات. نجمعها هكا بالماء دافي. المهم البنات نجمعها ونرجع لكم. البنات غنرجع لكم عاوتاني. ها هي العجينه ديالي المسمن حتى هي وجدتها. غادي نخليها ترتاح واحد شويه. غادي نمشي ندوب الزبده ونرجع باش نطلقها. بلات غادي نوريكم شنو غادي ندير في البيتزا. بلات كنت قلت لكم غادي ندير فيها الصوصيس، ما لقيتش الصوصيس، ولكن غادي ندير نجمع البنات. غادي ندير انا الكفته. البنات راني ديجا صوبتها، هذه صوبتها انا البارح ملي تترتاح مزيان. درت فيها غير الزعتر والملحه والبزاز كيجبير والخرقوم. صافي هادشي اللي درت فيها. ودابا غادي نشحرها شويه ديال الزيت، زيت الزيتون. غادي نمشي انا ندوب الزبده. غادي نخليها هنايا باش تطلق شي شويه. ماما ندوب الزبده ونرجع لكم. المهم البنات انا هنا درت الزبده غادي ندوبها، ندير فيها شويه، نزيد فيها الزيت، وعاد غادي نجمع هاد العجينه. ها رجعت لكم البنات. دابا غادي نشكل المسمن ديالي كرات. المهم البنات اشنو غادي نحتاج في هادشي كامل؟ غادي نحتاج النشا، ها هو المايزينا، هنا دقيق الفينو سبيسيال، هنا كاسرون هنا هانتوما
الزبده والزيت بحال هكا. صافي دابا صافي دابا غادي نشكلو كرات. انا ندير لهم بحال هكا. اوكي المهم البنات المهم البنات المهم البنات غادي نبقى بحال هكا حتى نكمل العجينه ديالي كامله ونرجع باش نطلقها معكم. المهم البنات دابا ملي كورت العجينه ديالتي كامله دابا غادي نطلقها بطبيعه الحال. غادي نديرها ونوريكم بلاتي. نديرها في كسرونه بحال هكا ديال الزبده والزيت. تشتيش ضحك عليا. المهم غادي نخليهم بحال هكا انا واحد شويه عاد غادي نطلقهم. والاخرين نغطيهم بالميكا باش ما يبقاش بروش. ما سمعتش بانيش. المهم البنات هنا غادي نوجد العماره ديال البيتزا. من هنا درنا البصله صلدات اختي. غادي ندير شويه ديال زيت العود ندير شويه الملحه بحال هكا. وغادي ندير شويه سكينجبير صافي البنات. وغادي ندير بلاتي شويه ديال الثومه غير القياس ماشي بزاف غير شويه. بانت شكون بان؟ ما بانتش الله يهديك. لا حتى بانت ملي مشيتي تجيبي الثومه. دابا مشكل الفيديو فيه 5 دقائق ماشي مشكل. نقطع هذيك البارتي يلا. درنا هنا الملحه سكينجبير وزيت العود. غادي نديرو شويه ديال الثومه غير القياس غير شويه بحال هكا حيت ديجا الثومه اصلا مكروهه ما كتدارش في الدار. وغادي نديرو نحكو شويه ديال الزعتر نبداو الواقع. البنات غادي نحكو هنا شويه ديال الزعتر بحال هكا. وغادي نخلي المهم بحال هكا. بحال هكا البنات غادي نخلي اختي اللي غادي تقابلها
تشحرها. انا باش انا نوجد لاباط باش نطلق لاباط. المهم البنات ندير لكم حتى هنايا. حتى هنا شنو درنا؟ ها نتوما هنا درنا الفلفله بحال هكا. المهم هذه قطعناها بحال هكا، قطعتها اختي بحال هكا دواور، والاخرى قطعتها بحال هكا طويله. صافي حتى هي غادي نديرو فيها نفس المقادير حتى هي نفس العطريه حتى انا. غنديرو شويه ديال زيت العود، شويه ديال الثومه. غير البنات الثومه راه غير القياس. انا كتعجبني الثومه ولكن فندق ما كنديروهاش بزاف، ما كنكثروش منها حيت نكرهها. ما بلاتي هكا حتى هي غادي نديرو شويه ديال الزعتر. حتى هي غادي نحكو فيها هكا. هانتي غادي نحطو فيها هكا شويه ديال الزعتر ونفس التوابل. المهم البنات نتوما ممكن تزيدوا اللي بغيتو في التوابل، ممكن تزيدوا البزار، ممكن تزيدوا البزار والخرقوم وداكشي اللي بغيتو ديال التوابل. صافي انا راه كاين هادشي ديال هادشي ديال الزعتر. وغادي نديرو الملحه الملحه وسكينجبير. صافي وغادي نديرهم فوق البوطه حتى هما. بنات انا هادي كنخليهم شويه واقفين، شويه شادين فراسهم شويه، ما كنزلهمش مزيان كنخليهم شادين فراسهم شويه باش كيجوني مقرمشين في البيتزا. غادي نخليهم هكا اختي حتى طيبها. وانا غادي نطلق البيتزا ديالي. غادي نحتاج شويه ديال النشا صراحه بزاف انا نحتاج شويه ديال النشا باش نطلقها. ونحتاج المدلك، غنجيب المدلك ونرجع لكم. المهم البنات انا رجعت. غادي نشدو بحال هكا، غادي نديرو غير شويه النشا باش ما تلصقش لينا سطح العمل بحال هكا، ونفوق هكا شويه صافي. وغادي نطلقوها نشكلوها على كره. اش قلت كالبنات البنات غادي نطلقها مزيان. هاتشو البنات باش كطيب لي انا البيتزا دغيا كندير المقله في الفران، كتسخن مع الفران، كنجبدها سخونه من الفران، ندير فيها لاباط ديالي ديال البيتزا وكنعاود نخشيها دغيا كطيب ليا ما كتعطلش. البنات نعاون بيدي شي شويه حيت المهم البنات نتوما السمك اللي بغيتو تخليو فيها، بغيتو تخليوها غليظه شويه خليوها غليظه، بغيتوها رقيقه رقوها. المهم انا غادي نكتفي وقيله بهذا السمك اللي طلقتها فيه. المهم البنات هو اللي كيبان لكم، غادي نكتفي غير بهذا السمك هذا. انا يمكن غادي نكتفي غير بهذا السمك، ما عرفتش غادي نكتفي يمكن غير بهذاك السمك. هذاك السمك جاني مزيان غادي نكتفي به. غادي نعمل هنا شي شويه بحال هكا حيت هاد البنات شي براحتي. البنات هكا صافي البنات هكا صافي. حيت مازال غادي نديرها في الطاوه باش عاد نعاود نديرها شويه بيدي. صافي البنات غادي نجبد دابا المقله وغادي نديرها فيها
ونرجع لكم بلاتي. غادي نديرها غير في المقله ونرجع لكم. كي قلت لكم انا غنكتب غير بهذا السمك ها هو كيبان لكم. انا نوريكم بلاتي. المهم البنات واش كيبان لكم. المهم انا غنكتب غير بهذا السمك بحال هكا. المهم نتوما لكم الاختيار، بغيتو تخليوها غلظ من هكا خليوها غلظ من هكا، بغيتو ديروها رقيقه على هكا ديروها رقيقه على هكا. المهم انا نمشي نجبد المقله ديالي ونرجع. المهم البنات غادي نهزها بحال هكا وغادي نديرها في المقله ديالي بحال هكا. البنات حيت المقله ديجا سخونه خصها مازال تطلق هكا. المهم البنات غادي نكملها ونرجع لكم. المهم انا عندي بالي البنات انني كنصور وانا نسيت اني ما كنصورش. المهم هذه لاباط ديالي كتجي بحال هكا. المهم غادي نكملها في قلت لكم البنات كنت كنهضر لصحابي انا كنصور مي ما كنتش كنصور. قلت لكم البنات انا المقله ديالي سخونه داكشي علاش كتلقاوني شادها بزاف. ديجا خشيتها في الفران سخنات عاد تكيتها هكا بالفرشيط. نتوما الا ما بغيتوش تسخنوا المقله ديالكم اولا الطاوه اللي كديروا فيها نتوما البيتزا ممكن ديروا فيها غير شويه ديال الدهنه غير شويه ديال الزيت اولا الزبده وديروا فيها هاد لاباط بحال هكا وتخشيوها في الفران. المهم انا غادي نكمل بحال هكا وصافي. باش ما تلصقش لكم ملي تخشوها في الفران ما تلصقش لكم من الطيب. وغادي نبقى بحال هكا كنتكها مزيان باش ما تنفخش ليا صافي. ودابا غادي نحشيها في الفران. المهم البنات ما عرفتش غادي تبان لكم ولا ما تبانش لكم. المهم بحال هكا انا تكيتها كامله بالفرشيط. دابا غادي نحشيها في الفران ملي طيب ونرجع لكم. دابا انا هنا جبت الطماطيشه عندي ديجا في الفريغو. ها هي مطيشه كانت سلقاتها ديجا اختي وطحناتها ودرتها في الفريغو بحال هكا حتى درتها في بلاطو فرشات ليه ورق طهي اولا ميكا اللي بغيتو فرشاتو البلاطو بحال هكا وفرغات فيه هاد المطيشه هكا اللي كانت سلقاتها وطحناتها فرغاتها فيه كامل وخشاتها في الفريغو حتى جمدات حتى شدات في راسها. ومن بعد قطعتها بحال هكايا هانتوما كتشوفوا دي مورسو بحال هكا وخلاتهم في ميكا. المهم انا هاد المطيشه غادي نطيبها حتى هي غادي ندير فيها نص توابل زيت العود. المهم البنات انا يعني شويه ديال الثومه. البنات الثومه راه مكروهه في رمضان. ما تكثروش الثومه البنات العزيز عليهم. الثومه بحالي ما تكثروش الثومه. انا راه كنحماق على شي حاجه سميتها الثومه ولكن في رمضان ما كنبقاش نديرها بزاف. البنات بحال هكا. هنا دابا السكينجبير والزعتر. الزعتر المهم البنات انا كندير غير يعني ميزاني في هادشي ما كنعبرش بالمعلقه ولا. المهم نتوما العطريه على حساب الذوق. الملحه اللي كيبغي داكشي مالح يدير الملحه، اللي كيبغي داكشي مسوس دير غير شويه الملحه. عاوتاني الزعتر كذلك اللي كيبغي نسمه ديال الزعتر. بالنسبه لهاد الاعشاب المنسمه كيجيو زوينين بحال هكا في الاكلات هكا اللي كيكونوا معمرين صافي. و هكا وغادي نديرها حتى هي طيب. هانتوما البنات غادي نوريكم دابا. البنات غادي نوريكم دابا البصله ديالي ملي البصله والفلفله ملي وجدوا حرقت يدي كاع. المهم البنات هذه الفلفله ديالي قلت لكم انا راه ما كننزلهاش بزاف كنخليها بحال هكا. هانتوما البنات نخليوها بحال هكا شاده في راسها. شو هانتوما كنخليها شاده في راسها بحال هكا صافي. هذه الفلفله
نوريكم البصله بناتي. والبصله ها هي البصله ديالي من بعد ما وجدات صافي غادي نخليهم يبردوا بما طابت لاباط. بقى ليا كره وحده انا حتى خصني نشكلها حتى هي، ولكن ما غاديش نصورها لكم. ها هي ما غاديش نصورها لكم، غادي تطيب ليا الاخرى عاد نشكل هذه البنات بحال ما هكا. غادي نخليها هنايا بعد ما طابت ليا الاخرى نمشي انا نكمل نسمن. واخا صراحه راه بدات فيه اختي كتطلقوا، ولكن خصني نمشي انا باش نوريه لكم. المهم غادي نحيد هذا هكا. المهم هانتوما البنات دابا غنخلي غير اختي اللي طلق المسمن، وراه نفس الطريقه اللي كندير انا حتى هي كديرها حتى هي نفس الطريقه اللي كنديرو. غادي تطلق المسمن، انا باقا مقابله داكشي ديال البيتزا وخاصني نطيب مازال الكفته. المهم غادي نخليها غادي تطلقها بحال هكا، غادي تورقها مزيان وغادي ملي غتورقها نرجع نقول لكم شدي فيها. زعما هاد لاصوص نجيب جوج بيتزات. ماشي واحد نجي حتى مخصناش نقوي بزاف على الصباغه. خصنا نطيبو الكفته. كيفاش نطيبوها؟ كي طيبتي البصله حيدي البصله من تما طيبها. انا بغيت نعايرك حيت دايره ليا كل كركوبه قد الرويضه. كبراهم نبقى نلعب معاهم نبقى نصغر فيهم. عايره اختي عايره ديري راحتك اختي. حنا كنبغيو نديرو داكشي ناتشوريل، داكشي بلا زوار سي ميو. خلينا نهار واحد دخلتي للكوزينه درتي لنا فضيحه. زيديني اختي زيديني. هل كذبت عليكي؟ لا انت كذبي علي اختي. انني اسفت عليك. تسكتين علي؟ لا لا تسكتين علي. كيف لي أنا أسقط عليك وأنت سيدة عفاطك؟ وها هي هاي رويضة زيدي. لا تخيتي نقاد الكفته ديالتي صافي البنات. هي ملي بعد ما طلقاتها بحال هكا بغيت نشدها لكم ونوريها لكم كما غاديش يبان لكم بناتي. هما البنات هي هادي
كتطلقها مزيان، تترققها مزيان. من بعد كدير هذيك الزبده والزيت اللي دايره انا في الكسرونه ديجا، وكدير دقيق الفينو اولا سبيسيال. من بعد كدير النشا. النشا راه هو اللي كيخلي المسمن ديالنا كيجي مورق، هذاك هو السر ديالو، هو النشا كيخليه يجي مورق ومفشفش بحال هكا. انا راه كنديرو في العجينه وكنديرو في التوراق صافي. وغادي تنيها حيت غادي ديرها على شكل ملوي. صافي وغادي دير عاوتاني الزبده والسبيسيال والنشا، غتعاود تنيها. صافي غتعاود تعاود دير عاوتاني الزبده والسبيسيال والنشا، غادي تعاود تنيها عاوتاني. تنيها على 3 ياك، المهم على حساب الكره اللي عندكم. الا كانت كبيره غادي تنيوها على حساب المهم غادي تعاود تنيها بحال هكا. وغادي دير لها عاوتاني الزبده والنشا وصافي. وكتجي بحال هكا، وراني ما امل، كتجي بحال هكا، كتجي طويله هذه على شكل ملوي. المهم راه حتى المسمن العادي، المسمن المربع كنديرو بنفس الطريقه، نفس الطريقه، غير هو ما كنتنيوش على بحال هكا، كنتنيو على شكل مسمن عادي، وكنبقاو نديرو النشا والزبده باش كيجينا مورق مزيان. المهم انا في هاد الاثناء نمشي نطيب الكفته ديالي، غادي نوريكم شنو درت فيها. المهم البنات هاد الكره هادي راه باقا ما طلقتش. المهم البنات هادي لاصوص ديال المطيشه، كتجي بحال هكا. عرفتي راه كتجي البنات زوينه بلا ما تبقاو تشريو هذيك ديال الحانوت. وما كنديرش فيها حتى مطيشه عيشه. اللي كيبغي يزيد مطيشه الحك يزيدها، ولكن باش تجيكم مزيانه زيدوا معاها شويه ديال السنيده. مطيشه ديال الحك كديروها في جبانيه ولا شي اناء، وكديروا معاها شويه الماء وشويه ديال السنيده وكتخلطوها. وملي كتقرب طيب لكم مطيشه ديجا طحنتو، كتزيدوها هي من فوق وكتخليوها حتى كتغلى مزيان، حتى كتنشف شي شويه وكتحيدوها. المهم هي طابت ليا ديجا. هنا غا البنات غادي ندير انا. المهم هانتوما ها هي الكفته البنات. هنا الكفته راه ديجا دايره فيها انا العطريه، وما غادي نزيد فيها واقيلا غير شويه ديال الثومه وصافي. دايرين فيها العطريه كامله البنات. المهم اختي كتقول لي الثومه بلاش حيت ما كتعجبهمش الثومه. المهم البنات صافي غادي ندير بحال هكا، نكتفي غير بحال هكا. درنا فيها شويه ديال زيت العود، زيت الزيتون، الملحه، البزار، سكنجبير، خرقوم، ديك التوابل كامله اللي بغيتو ديروها. المهم التوابل كامله والزعتر ضروري، الزعتر ضروري. غادي نديرها دابا فوق البوطه، حط شويه تشحر وصافي. نديرها البنات شويه تشحر ليا الاخر، ونرجع لكم نوريكم كيفاش غادي نعمر البيتزا اللي سمحيه في هذه البلاصه. كنمشي نطلق البيتزا الاخرى وصافي. المهم البنات هو هذا. المهم البنات انا دابا قربت الطيب ديال ديك الاخرى باش نخرجها. غادي نطلق هذه الثانيه هي نفس الطريقه، باش نمشيو صافي العمل باش ما تلصقش لينا. وغادي نطلقوها حتى هي. شحال درت هذه تنقولها مالا نزلت تقطعت ليا هذه. المهم البنات بحال هكا. المهم البنات هكا غادي نطلقها تقطعات حبيبتي، ماشي انا قطعتها. المهم حتى هي غادي نطلقها. المهم حتى هي البنات غادي نطلقها بحال الاخرى. شوفي امينه. المهم البنات حتى انا غادي نعاون اختي باش نساليو دغيا نطلق معاها. مسخوطه. عرفتي انا بقيت كبرتهم بزاف الكره، درتهم كبيرين بزاف. درتي مع كبار.
هادر شي رويض ماشي كاملين، كاين شي وحدين صغار. شي وحده صغار، وحده اللي ستيوته برا. كيش اليوم سكتي نتيا كتهضري. اش انا كنقول؟ قولي ما عرفت. يا ليتني امال حلفة تدير لي كوبيرايت. كوبيراتيف. البنات شكون كيتفرج في كوبيراتيف؟ لا سلامات ابو البنات. صراحة انا كنحل ما بين كوبيراتيف وسلامات ابو البنات. سلامات ابو البنات ولكن سلامات ابو البنات صراحة سيري زوينة. اول سيري كتعجبني كنتبعها من الاول. لا تاني سيري، لا بليتو تالت سيري، سيري حيت رضات الوالدة وهي لا هي، وكاين داك الاخر ديال اللي كنهضروا على المحامون. الماضي لا يموت. الماضي لا يموت. عرفتي المغاربه غاديين كيتطوروا الصراحه في الانتاج ديالهم وفي الاخراج وداكشي كامل. في السيناريوهات غاديين المغاربه الصراحه غاديين كيتطوروا كيزيدوا القدام. كيعاودوا حتى على ياقوت وعنبر المهم زوين، القصه ديالو زوينه، ولكن مازال ما وصلتش ليه نوتو. ما كنساليوش باش نتفرجوا فيه بصراحه مع صلاه التراويح. هما البنات صراحه سلامات ابو البنات عجبني انا، كيعالج حتى مواضيع الصراحه، كيعالج مواضيع ديال اوكي. انا بدنا ندير واحد الغلا. هادي لا ماشي لا الوالد. سميتوش البالد اختي، حنا كنقولوا له بابا بالحاج ولا با الحاج ولا الحاج. حاج كتقولوا حاج. عرفتي البنات بابا مع هذا الحجر الصحي. عرفتي البنات بابا مع هذا الحجر الصحي. ماما البنات قلت لكم انا بابا مع هذا الحجر الصحي، ولا داير حاضنك فاش كنكون داخله كنصور، كيبقى واقف لي في الباب وكيبقى يضحك عليا، كيشبع عليا ضحك. ولا كيمشي للبيت ملي كنكون مخدمه فيديوهات ديالي تيبقى يضحك يتفرج فيهم، تيقول لي شات واش ديرنا اليوم. ايوا بقى يقول لي ايوا يا البنات ويا البنات وهي البيتزا وجدات ها البيتزا وجدات وهي البنات. دابا ماشي كدير النشا تهشش النشا 300 ريال غادي تسالي. انا كندوش بها. البنات النشا بحال هكا، البنات كنرشوا النشا مزيان حيت هي اللي صراحه هي اللي كتورق لينا مسمن. هما البنات امينه زيدي النشا في الزلافه، ماما نديرو سبيسيال بحال هكا. واخا انا نزيد وشويه ديال الزبده بطبيعه الحال هكا. ويا البنات وهي البيتزا وجدات وهي. نسيت كنت غادي ننسى، انا خصني ندير النشا بلاتي تجيب لي اختي النشا. يا ريحتك يا بقلاك وكتبغي البنات بدات الزاله اخرى قطعت لي من هنا من الصنطه من هنا قطعت ليا وانا ندير هادي. ها انتما شوفوا دايره بحال الكسوه بحال الكسيوه داك الشيء ديال انت اختي البنات. عاوتاني غادي ندير هنا شويه ديال النشا هكا سبيسيال ان بو
الزيت ايوا صافي. وغادي نتنيوها بحال ما هكا، بحال ما هكايا نتنيوها بحال ما هكا. عرفتي مسمنه قدا جات هادي ويلي مسمنه. واش من مسمنه الصراحه. يا ربي السلامه. ويلي وكان عليه نتني الاخرين الاولى ماشي مشكل. المهم البنات، البنات وهي البنات، ها هي السمنه ديالتي وغادي نحطها ترتاح. هي البنات وهي البيتزا وجدت نحطها ترتاح. هادي نحطها حدايا كاع، نحطها حدايا ترتاح البنات هكا. ونجيب كره وحده اخرى نطلقها. ايوا دابا نطلقو الثانيه. نديروها أسامة في المهم البنات دابا غادي نبدا نقرص المسمن ديالي باش نطيبوه. المهم البنات انا دابا غادي نبدا نقرص المسمن ديالي باش نديروه هكاك، حيت دركنا الوقت. واختي من هاد الاثناء راه كدير الملاوي كتلويهم. كنت بغا نوريهم لكم الصراحه ولكن دركنا الوقت. يلا تساليهم دغيا وصافي. راه عادي هي شداتهم ملي تناتهم قبيلات ملي وريتكم راه تناتهم صافي. ملي تناتهم وسالات من بعد كتحطهم في سطح العمل وكتبقى تمعسهم كتبقى تقرصهم بحال هكا. كدير لهم شويه الزبده شويه نشا وكترولبهم هكا. كترولبهم ما خاصهمش يتزيروا، خاصهم يبقاو خفافين ما يتزيروش يبقاو واقيلا لا زيرتهم سيري على الله. المهم خاصهمش يتزيروا البنات، خاصهم يبقاو خفاف باش تجيكم ساهلين في التكريسه ملي تبغيو تقرصوهم. المهم البنات انا غادي ندير هنا شويه ديال الزبده وغادي ندير هاد الطيب. المهم البنات انا درتها كطيب. حتى البنات كيجي من فوق وكيجي مورق وكيجي زوين. تنوريه لكم ملي يطيب. غنقسم لكم شي وحده ونوريها لكم من الداخل. المهم انا نمشي نكمل هادشي ديالي باش نرجع نصاوب البيتزا. انا غادي دابا ندير البيتزا ديالي باش نخشاها في الفران. ندير لاصوص طوماط باش نقلي زي يمكن. المهم البنات غادي نسرحها بحال هكا. البنات مالكم شويه. ايوا البنات انا دهنت لاباط ديالي كامله مطيشه بحال هكا. دابا غادي ندير البصله انا بغيت غادي ندير شويه البصله حتى البنات كون كانت حتى بيتزا كتجي بلا بصله كنت درتها بلا بصله. ولكن لا يجوز. شنو نجربوا الصراحه بلا بصله. انا شنو نجربوا بيتزا بلا بصله. بصله بزاف. انا نختارين هذاك الفلفله
صافي البنات دابا غادي نبدا ندير الفلفله ديالتي. البنات انا غادي نخلط حمراء خضراء و البنات الفلفله ممكن ديروا الفلفله اللي بغيتو، ديروا الالوان اللي بغيتو، الحمار والخضار الصفار، لا عندكم حتى الصفر ديروا الصفر. البنات انا غادي ندير بحال هكا، غادي نحاول نشكلها هكا على شكل بحال هكا البنات باش صافي صامارش صامارش. بونس صافي هكا و صافي هكا صافي. دابا غادي ندير الكفته البنات، غادي ندير الكفته دابا. ندير واحد شويه الكفته صافي البنات. دابا غادي ندير الزيتون، من بعد عاد نحك الفرماج نديرو من الفوق. البنات غادي ندير الزيتون بحال هكا. البنات الزيتون ممكن ديروا الزيتون هذا الزيتون الخضر والزيتون الكحل، الزيتون اللي عندكم ديروا. انا غادي نكتفي غير بهذا الخضر هذا بحال هكا و كما قلت لكم صافي. دابا غادي نغسل يدي باش نحك الفرماج صافي هكا. شنو هو السيف؟ ها هو السيف المهم. غادي نحك يدي نحك الفرماج ونرجع لكم. المهم البنات انا حكيت هنا الفرماج، غادي ندير واحد شويه فوق منه البنات وين البنات. بالنسبه للبنات كيبغي يوجدها كامله، يوجد العجينه ويدير فيها الحشوه وعاد يخشيها في الفران. كيبقى لكم الاختيار الصراحه، بحق انا كتعجبني بحال هكا، كتجيني سهله. المهم البنات انا درت واحد شويه الفرماج، دابا غادي نخشيها في الفران يذوب فيها الفرماج ونرجع. المهم البنات هذه هي البيتزا ديالنا ملي وجدت كتجي بحال هكا. ملي كتجي بحال هكا البيتزا غادي انا نوجد هذه وتا هي نخشيها في الفران. المهم نمشي نحط هذه كذا. المهم البنات هاي انا صاوبت البيتزا ديالي الثانيه حتى هي غادي نخشيها في الفران. غادي نهزها بحال هكا وغادي نخشيها في الفران. لا اما الفران هي غادي نسطوه وصافي. ودابا غادي نوريكم ها هو المسمن كيفاش كيجي. غادي نوريكم غير هذه الصراحه حيت هي غادي نقسمها لكم. عرفتي مع سخون. هانتوما البنات شوف كي كيجي بحال هكا. ها هو كيجي مرق، كيجي زوين ومقرمش. ممكن طيبوه نتوما اكثر من هكا حتى يتقرمل لكم مزيان. الا كتبغيوه مقرمل حنا غادي نخليوه بحال هكا. المهم كيجي بحال هكا صافي. هذا هو اللي كاين وصافي. هادشي اللي كاين. ونمشي انا يلا نعمر اتاي حتى نحطو الطبله ونوريكم الطبله النهائيه ديالنا كيفاش كتجي. المهم البنات هذه هي الطبله ديالنا ديال الفطور، تجي بحال هكا. هذه هي البيتزا، هذا هو المسمن.
صافي. هنا هادو غادي نحطو فيهم، هنا غادي نحطو فيها اللوز ودي كنحطو فيها الحمص. صافي هادشي اللي كاين او صافي. انا رجعت لكم البنات. كنت قلت لكم في البدايه ديال الفيديو غادي نشارك معكم الفطور ومن كان نشارك معكم العشاء. مي في الاخر كنا في الاخر غادي نديرو حنا غير لي توست مع شويه ديال الكفته. وهادشي هادو بجوج ديجا شاركتهم معكم، لي توست مع لادان ديجا شاركتهم معكم. غادي نخليكم الفيديو ديالهم هنا ولا هنا. وحتى الكفته ديجا شاركتها معكم يمكن في شي روتين ديال رمضان، تحضير مائده الافطار ديال رمضان. وصافي هادشي اللي كاين، هادشي اللي غادي باش غادي نسحرو. كيف قلت لكم حنا كنتسحرو بكري، كنتسحرو مع 12 لو ماكسيموم 12 ونص تلقانا مسحرين وكلشي. المهم هنا غادي نختم الفيديو ديالي. كنتمنى الفيديو يكون عجبكم وما تنساوش لايكو الفيديو بزاف وخليو لي التعاليق ديالكم. وما تنساوش الناس اللي جداد في القناه يشتركوا في القناه ويفعلوا زر الجرس باش يوصلكم اشعار ديال اي فيديو جديد لحتو في القناه ديالي. ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله، وفلوق جديد، روتين جديد. باي باي عليكم، بسلامه.